أصحاب السماحة والسعادة المسؤولين لهذه المؤسسة التعليمية الدينية، وعلى رأسهم الأستاذ أمجد أبو بكر فاروقي والأستاذ فيصل الأزهري والدكتور بني محمد والأستاذ الدكتور عبد اللطيف والأستاذ الدكتور جمال الدين الفاروقي وجميع الفضلاء العلماء الأجلة الأكارم، وأيها المساهمون الكرام في هذه المسابقة العربية الرائعة للخطابة في اللغة العربية، وجميع الحضور الميامين في هذه الحفلة الميمونة. أنا أريد بهذه المناسبة السارة أن أقدم أمامكم بعض النقاط التي أجمعها في خاطري ويحلو لي أن أشاركها معكم في هذه المناسبة التي تنتمي إلى اللغة العربية والمساهمة أو المسابقة. النقطة الأولى تعليقا على الكلمات التي قدمت والخطب التي ألقيت. تعليقا عليها أريد أن أنبهكم إلى بعض التنبيهات سوف تنفعكم في مجال الخطابة وإلقاء الكلمة وعرض الفكرة والمناقشة والحوار والمحادثة. أيها الطلاب الأعزاء، إذا كنتم تريدون أن تقتحموا هذا البحر أو الخضم العظيم الجليل، فعليكم أن تتسلحوا بأسلحة الأدب والثقافة والمعرفة والمعلومة، وكذلك التضلع في الأداء والنطق والتعبير. اللغة العربية تمتاز وتتميز عن اللغات الأخرى بنطقها وأدائها والتلفظ بها وتعبيرها وثقافتها وأدبها، لأن كل لغة تحرس ثقافتها. لا تخلو لغة في العالم من ثقافة أصحابها، فاللغة العربية لها ثقافة أصيلة ولها حضارة قديمة متينة قوية. إنها ثقافة الإسلام وليست ثقافة العرب الحاضرين الموجودين في زماننا الراهن. إن ثقافة اللغة العربية هي ثقافة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، لأنه هو الذي رقى بهذه اللغة إلى سماء العز والرفعة والسمو والبيان والفصاحة والبلاغة حتى الإعجاز بكلامه المعجز الذي أنزله على صدره محمد صلى الله عليه وسلم. إنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. اللسان العربي المبين ليس ألفاظا وتعبيرات وكلمات تؤدى باللسان المادي. إن اللسان أو كلمة اللسان تحمل في طياتها المعاني الثقافية والفكرية والعقدية والتراثية جميعها وبأسرها. فاللسان الذي أنزل الله فيه القرآن الكريم إنه اختار اللغة العربية لأنها لغة غنية مرنة قوية تسير الزمان وتعبر كل عقبات كقود في سبيل اللغات والثقافات. فأهمية اللغة العربية
مرتبطة بأهمية ثقافة اللغة العربية، فتثقفوا باللغة العربية قبل أن تتعلموا الألفاظ العربية. والثقافة العربية هي ثقافة الإسلام، ثقافة سيدنا محمد خير الأنام صلى الله عليه وسلم. أيها الطلاب الأعزاء المساهمون الكرام، فالتثقف بالثقافة والتمرن على الأداء والنطق إذا اقترن صلح لسانك وقوي كلامك. إذا عشت أو تعايشت مع أصحاب الثقافة وتمرنت على الأداء والنطق وتسلحت بالمادة الفكرية والعلمية والتراثية والثقافية وأديت ما في خاطرك بعرض طويل صحيح سديد هادف، لأصبحت خطيبا مسطعا مفوها مؤثرا على الناس. لأن العاطفية بحسبها ليست الخطابة كما يظن بعض الناس. العاطفية لها جزء خاص مهم وأساسي إذا صح التعبير في الخطابة، ولكن العاطفية إذا خلت من العقلية فإنها مجرد مشاعر جوفاء، وإنها مجرد كلمات خالية فارغة فاضية. أيها الطلاب، تثقفوا وتعلموا وتتدققوا وتعمقوا في الفكر الإسلامي الصحيح، لأن الخطيب إذا كان مجردا خاليا عن الفكر الإسلامي الصحيح فإنه لا يؤثر على الناس ولا يستطيع أن يغير مجرى التاريخ. العاطفية مطلوبة كما قلت، ممكن أن تكون كلمات قوية عاطفية، مشاعر، أحاسيس، أنغام وألحان وسجع إلى ما هنالك، ولكن مع ذلك تكون موزونية في الكلام، موضوعية في الخطاب، وإلقاء رصين قوي منسق مرتب مبرمج في ذهنك حتى تتمكن مما تقول وتملك خاطرك وعاطفتك ومشاعرك وأحاسيسك. إذا تصير أو تجد سبيلا إلى القلوب والأفئدة وتغير الأذهان والأفكار والعقول والخواطر والمشاعر في الصدور. النقطة الأخرى تتعلق بهذا المحور الأول بكلامه، إنه الترتيب الصحيح لما تقول ولما تلقي من الخطاب. عامة نجد بعض الطلبة فيما بيننا يأخذون بمحور مبدئي أو تمهيدي للموضوع أو العنوان الذي اختير لهم وقتا أكثر من حقه، فهذا يضر في الإحاطة بالموضوع في الكلام. عليك أن تعطي كل محور نصيبه من الوقت حتى تتمكن من الإلقاء الصحيح التام الجامع الشامل لجميع جوانب ومناحي الموضوع والعنوان. فالمحور الأساسي أو العقد والمخ للموضوع لابد أن تصل إليه بسرعة بتمهيد قوي رصين متين، وتحلل الموضوع تحليلا دقيقا صحيحا موضوعيا حتى يفهم السامع مرادك وهدفك. النقطة الأخرى الوصول إلى النتائج. أنا أضرب مثال أو أخذ بالموضوع الذي عرض لكم. العالم الإسلامي بين الآلام والآمال، فكثير من الطلاب يأخذون بجانب الآلام وينسون الآمال، وبعضهم يبدأون بالآمال حتى لا يبقى أهمية للآلام. فعليك أن تأخذ بالترتيب الصحيح، تمهيد
يسلط الضوء على أهمية الموضوع وضرورة تناوله في وقتنا الحاضر، ثم تحلل الآلام. الآلام ليست آلام هي البكاء، الآلام هي القضايا، الآلام هي القضايا الحيوية المستجدة في كل العالم الإنساني والعالم الإسلامي خاصة، قضايا فكرية، قضايا نظرية، قضايا عملية، قضايا اجتماعية، قضايا سياسية، اقتصادية ومالية، قضايا وقضايا، كم من القضايا يجب تناولها في حديثنا للتعرض لهذا الموضوع والعنوان. ولكن عليك أن تختار بعض الحدود للمحور الرئيسي للخطبة وتسلط الضوء على كل جوانبها بضرب الأمثلة وتحليل الدقيق وإخراج الحلول الناجحة. والختام، الختام مهم جدا. إذا كنت تختم بكلمات طبية متسمة هادفة ومؤثرة على النفوس، وتأخذ الكلمات الأخيرة النهائية هدف الموضوع ونتيجة العنوان والخلاصة التي أنت تريد أن تقدمها للآخرين. أيها الطلاب، النقطة الثالثة: إذا لم تقرأ كتبا كثيرة وإذا لم تطالع موادا جمة لا تستطيع ولا تقدر أن تقوم بين الناس وتتكلم. المطالعة الطويلة الواسعة الشاملة الجامعة لمناحي الفكر المتنوعة والمجالات الثقافية واللغوية المتنوعة واجبة للخطيب والكاتب. تطالع كثيرا وتتلقى التعبيرات الأدبية في ذلك. أما أنا أريد أن أسلط بعض الضوء على أهمية هذا الموضوع وبعض الحديث عنه. العالم الإسلامي اليوم أيها الطلاب، خاصة أن أخاطب الطلاب الذين يدرسون في كلية الدراسات الإسلامية وفي كلية الفنون والآداب وفي المدارس العربية والإسلامية، إذا لم تتطلعوا على القضايا المعاصرة المستجدة للمسلمين في العالم العربي وفي الشرق الأوسط وفي كل العالم الإسلامي، لما استطعت أن تخترع سبيلا جديدا للأمة الإسلامية لنجدتها من هوبة الهلاك والدمار التي تسير إليها سير اللهفان إلى حبيبه وإلى مطلوبه ومراده. عليك أن تتصفح الجرائد والقنوات والتلفاز وجميع الوسائل والآلات التي توفر لك المعلومات عن قضايا الأمة الإسلامية وعن قضايا العالم الإسلامي وعن قضايا المسلمين في بلادك أنت. فإذا تطلعت على كل وعثرت على كل هذه القضايا والمسائل لاستطعت أن تكون فكرك الآفاقي السرمدي الجامع الشامل، الفكر الذي جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فعليك أن تطالع وعليك أن تطلع على الأخبار والجرائد والصحف والقنوات التلفزيونية حتى تعرف القضايا للأمة الإسلامية في العالم أجمع. النقطة الأخيرة قبل الأخيرة هي بعض النصائح النهائية أو النصائح المودعة أريد أن أنقلها من قلبي إلى قلبكم، وهي صوت الجريح الحزين الكئيب. أيها الطلاب، إن الأمة تتألم في كل قطر من أقطار الأرض وفي كل بلد من بلدان هذه الكوكبة الأرضية، ولكن الأمة لا تتعلم الدروس والعبر والنصائح مواعظ من أحلك الأحوال ومن أحسن القضايا في يومنا هذا. كأن القيامة ستقوم أمامنا ولا نزال نتفرق ولا نزال نفرق ولا نزال
ننفر الناس. هذه النفسية الضعيفة المريضة التي صلت إلينا وإلى مجتمعاتنا هي أصل المسائل وأكبر المشكلات فيما بيننا. نبذ التفرقة وتوحيد صف الأمة على وصيف واحد، على الأقل على قضايا تتعلق بالأمة كاسم الأمة، لا بفرقة ولا بمذهب ولا بطائفة ولا بوطن ولا بقرية. القضايا التي تدلهم لكل الأمة الإسلامية في الهند وخارجها على الأقل أن نجتمع عليها لحل هذه القضايا، ولا نستطيع أو لا نكاد نسمع الهتاف الذي يرفع من هنا وهناك كل يوم وكل لحظة، أو الوقت ينادينا والزمان يستغيث بنا أن نتوحد ونوحد صفوفنا. وأنا أغتنم هذه الفرصة لأشير أن اللغة العربية هي اللغة الوحيدة بين الأمة الإسلامية كلها أن تجمع صفها. لا اختلاف بيني وبين الآخر، لا اختلاف بين مسلم ومسلم، لا اختلاف بين أسود وأحمر وأبيض، لا اختلاف بين هندي وعربي وعجمي، لا اختلاف بين هذا وهذا في اللغة العربية، في أهمية اللغة العربية، في ضرورة تناولها والتضلع فيها لفهم الشريعة الإسلامية، لأن اللغة العربية تجمع ولا تفرق. وهذا أحسن نموذج ما شاء الله كلية أزهر العلوم نظمت هذه المسابقة المباركة الميمونة السارة. أنا سررت وفرحت وارتبطت بها شديد الابتهاج، لأنني على مستوى الولاية ينظمون هذه المسابقات ويدعون من كل الفئات الطلاب والمتميزين في اللغة العربية للمسابقة الخطابية لهذه اللغة، فإن اللغة العربية أحسن نموذج لكي تجمعنا وتجمعكم جميعا على رصيف واحد، على تباعد الألوان والألسنة والثقافات واختلاف الموجود فيما بيننا، ولكن اللغة تجمعنا على الإسلام وعلى الدين. والنصيحة الأخيرة أيها الطلاب الأعزاء، تتقنوا في اللغة العربية، تمهروا في اللغة العربية، أتقنوها وتضلعوا فيها، لا لغرض مادي، لا لمكسب دنيوي، لا لمصلحة أو منفعة عاجلة. تمهروا فيها، تتقنوا فيها أو أتقنوا فيها وتمهروا فيها لكي تبلغوا رسالة الله إلى الإنسانية جمعاء، لكي ترتبطوا بالأمة الإسلامية العربية مباشرة، ولكي تفهموا شريعة الإسلام مباشرة، ولكي تبلغوا رسالة الإسلام إلى الإنسانية كافة بأصلها وأصولها ومنبعها ومدخلها. هذا هو الغرض والهدف الأصيل الصحيح النبيل السامي الشريف العظيم الجليل. وإلا كم من الناس يتعلمون اللغة العربية لأجل مكسب في البلدان الخليجية أو لأجل بعض الشهرة ورياء الصيت بين الناس، ولكي يقال أنه فلان وفلان خطيب مفوه وكذا وكذا. تعلموا اللغة العربية وتمهروا فيها من أجل تبليغ رسالة الله من منبعها الأصيل وأصولها الشريفة. وأنا أكتفي بهذا القدر ولا أريد أن أطيل لعلي أخذت بعض الوقت الزائد، وأنا أعتذر. وجزاكم الله خيرا، وشكرا للقائمين على هذه المسابقة من أصحاب كلية أزهر العلوم. شكرا موفورا جزيلا كاملا، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.